عظم الله وجوهنا وأجوركم في استشهاد مولانا الحمزة بن عبد المطلب عم النبي صلى الله عليه وآله. ولد مولانا الحمزة في الحجاز، وأمه آلة بنت لهيب بنت عم النبي، بنت عم رسول الله صلى الله عليه وآله. أي بعثهما عبد المطلب إلى البادية حتى أن يفصح ألسنتهم ويعد شجاعتهم. والحمزة بن عبد المطلب أكبر من النبي في 2 وقال أنهما خويان في الرضاعة كما في حديث التاريخ. ومولانا الحمزة عليه السلام أسد الله وأسد رسوله، فقد قاتل قتال الأبطال في معركة يقال لها الانفجار، ثم جاءت معركة بدر العظمى فقاتل قتال الأبطال، فقتل شيب بن ربيعة وعتبة بن ربيعة، وقد قتل طعيم بن علي النوفلي، وقد قتل جماعة 31 فارسايا، وانتصر الإسلام على يده المباركة. ثم جاءت معركة أحد العظمى فقاتل قتال الأبطال حتى كمل له من الأعداء اللعين وحش فرماه في رمحه فشق صدره، فسقط مولانا الحمزة وجاهت عند اللعين فأخرجت كبده فأرادت تأكله فتحول صخرة في حلقها حتى تكسرت أسنانها. والنبي صلى الله عليه وآله باكيا يبكي النبي لعمه مفقودا، وفي سيفه يضع لها وجودا.